بعدين كل واحد هيكتب لي في الايميل هم ليه طالبين بتناديني، عشان اكيد في حاجات شخصانيه اكيد اكيد. ده تناديني تاني ليه؟ انت عاوزه مني ايه؟ ده تناديني تاني ليه؟ انت عاوزه مني ايه؟ ما انت خلاص حبيتي غيري، انت خلاص حبيتي غيري، روح للي حبك يا شيخ، روح للي حبك فيه، وبتناديني تاني ليه؟ انت عاوزه مني ايه؟ ما انت خلاص حبيتي غيري، انت خلاص حبيتي غيري، روح للي حبك يا شيخ، روح للي حبك فيه. انسى غدرك والقسية ولا حب اللي راح ضحية، انسى غدرك والقسية ولا حب اللي راح ضحية، ولا الغريب اللي بكت عليا، ولا الشوال اللي حبك عليا، هنبهدل في بعضنا ليه؟ يلا روح للي حبك فيه، وبتناديني تاني ليه؟ انت عاوزة مني ايه؟ ما انت خلاص حبيتي غيري، انت خلاص حبيتي غيري، روح للي حبك فيه، يلا روح للي حبك فيه. يا سلام منك يا سلام، خلتني ما اعرفش انام، سلام عليك يا سلام، خلتني ما اعرفش انام، دورتيني ورا الايام، دورتيني ورا الايام، العينك في عيني وبيت لغيشي، روح للي حبك فيه، بتناديني تاني ليه؟ انت عاوزة مني ايه؟ ما انت خلاص حبيتي غيري، انت خلاص حبيتي غيري، روح للي حبك فيه، يلا روح للي حبك فيه. عاوزك تكوني من بسمة بوقت اللحظة الحاسة، عاوزك تكوني من بسمة بوقت اللحظة الحاسة، إن سألوك قولي نصيب وبسمة، إن سألوك قولي نصيب وبسمة، هنجرح في بعضنا ليه؟ روح للي حبك فيه، بتناديني تاني ليه؟ انت عاوزة مني ايه؟ ما انت خلاص حبيتي غيري، انت خلاص حبيتي غيري، روح للي حبك فيه، روح للي حبك فيه. يا نار منك يا نار، خلتيني بعيش بأفكار،